السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنرى معا قصة عبور الأخت فرخة، قصدي الأخت فرحة. هي طبعا تسمي نفسها الأخت. دعونا نرى ماذا رأت النصرانية مما جعلها تترك الإسلام وتعتنق النصرانية. طبعا هذه الاسطوانة نحن اعتدنا عليها، وسبحان الله كلهم نفس الاسطوانة، نفس الكلام. يعني ما هو الأسباب؟ يقول لك يا إما يقول لك يسوع طلع لي في المنام قال لي أنا يسوع آمن بي خلاص سأؤمن بك، أو يقول لك والله الإسلام دين إرهاب ودين كذا وكذا، بس المسيحية دين المحبة فاعتنقت الإسلام تركت الإسلام واعتنقت النصرانية. كلهم والله أنا أتحدى أي واحد يزعم أنه ترك الإسلام واعتنق النصرانية ذكر أسباب غير هذه الأسباب. أنا أتحدى أقولها، كلهم نفس الاسطوانة، كأن القنوات التنصيرية والكنيسة محفظتهم هذه الاسطوانة. تعال يا ابني احفظ. لماذا تركت الإسلام؟ دين إرهاب. لماذا اعتنقت النصرانية؟ المحبة. طيب ما الذي يقنعك بالنصرانية؟ شفت يسوع في المنام. يلا امشي، تعال انت الثاني، سمع علي الاختبار. يلا نفس الشيء، اسطوانة واحدة، سواء رشيد سواء الأخت فرخة سواء الأخ، كلهم هذه الشلة هذه كلها نفس الشيء. فهذه تسمي نفسها فرحة هذه ألقت أكاذيب كثيرة وأشياء بينت أن هي تكذب. سبحان الله، يعني الواحد لما الكاذب يتبين من كلامه أنه هو كاذب. حتما الذي يركز في كلامه جيدا سيجد الكذب خارج من فمه. فتعالوا نسمع ماذا قالت بداية. تعالوا نسمع ماذا تقول. أكبر ومعرفتي تزيد، واللي كنت فهماه إن المسيحيين هيروحوا النار. قالوا لي كده، وأكدته برامج التلفزيون ومنها برنامج الشيخ الشعراوي. يعني كلها معلومات كنا بنسمعها من الشيوخ، وفي نفس الوقت كنت بتعاطف مع المسيحيين كناس طيبين. ما شفتش منهم حاجة وحشة أبدا. طيب على أساس أن احنا كمسلمين بحسب العقيدة النصرانية رايحين للبستان ولا رايحين للجنة ولا رايحين للملكوت؟ يعني نحن بحسب عقيدتك الآن التي تعتنقيها هذه أين مصيرنا؟ هذا طبيعي. كل دين يرى أصحاب الباطل الآخرين أنهم رايحين النار بعد الموت، لكن العبرة ليست بالكلام، العبرة بالأدلة. هم هل عندهم أدلة أننا نحن سنذهب إلى النار ومصيرنا إلى النار؟ خليهم يعطونا الأدلة ويناقشونا. نحن عندنا الأدلة لأنكم مشركون، ولأنكم كفرتم، ولأنكم اتبعتم الباطل. كل هذا بالأدلة والبراهين. تمام؟ فيقول لك كنت بتعاطف معهم. طيب هل الآن ستتعاطفين مع المسلمين؟ ده أنت عندك يسوع قال من قال لأخيه يا أحمق يكون مستوجب نار جهنم. بالله عليكم اعطوني إنسان واحد الآن على وجه الأرض ما قالش كلمة أحمق. شوفي بس كلمة أحمق تقوليها بحسب يسوع المحبة عندك قال لك أنت تكوني مستوجبة نار جهنم. تقريبا كل البشرية الآن قالت كلمة أحمق. المحترم منهم وعديم الأدب منهم قال كلمة أحمق. كلهم بحسب نص يسوع رايحين لجهنم. ده أنت أسهل شيء عند يسوع. طبعا حاشا سيدنا المسيح، أنا بتكلم عن تصوير الإنجيل ليسوع. أنا لا أقول أن يسوع قال ذلك، لكن أنا يعني أنقل لكم ما قالته الأناجيل. أسهل شيء عند يسوع حسب الأناجيل إدخال الناس إلى جهنم، لدرجة أن إذا قلت كلمة يا أحمق تدخل نار جهنم. بس المشكلة ليست هنا. المشكلة أن يسوع نفسه حسب الأناجيل قال يا حمقى، كما جاء في إنجيل لوقا قال للفريسيين قال أيها الحمقى. هذه جاءت في الترجمة البوليسية، وفي التراجم الأخرى أيها الأغبياء. يعني يسوع بحسب كلامي هو في نار جهنم. طبعا حاشا، أنا أقول بحسب الأناجيل. هو الأناجيل نسبت له أنه قال من يقول يا أحمق يدخل نار جهنم، وهو بنفسه قال أيها الحمقى. فبالتالي أنت لا تتكلمين عن نار جهنم أبدا، لأنك أنت عندك في دينك بحيرة الكبريت التي يوضع فيها الهراطقة وغير المؤمنين بالنصرانية، وعندك نار جهنم لمجرد أن يقال يا أحمق، فلا تتكلمين عن نار جهنم.
نحن ليس عندنا في الإسلام أنه واحد يقول يا أحمق يدخل نار جهنم، لا لا لا، لها ضوابط وفي فرص للتوبة وغيرها من الأمور. ما شفتش منهم حاجة وحشة أبدا، بس خلاص ما شفتش حاجة وحشة أبدا من المسيحيين، يا حرام. ما شفتش أبدا يعني قتل أكثر من 50 شخص في مسجد نيوزيلندا، يا حرام. ما شفتهمش. ما شفتش الحروب الصليبية، يا حرام. ناس طيبين قوي. ما شفتش قتل الهنود الحمر، ليس قتل بل إبادة الهنود الحمر سكان أمريكا الأصليين. حروب صليبية استمرت لأكثر من 200 سنة، قتل وتذبيح وتدمير، يا حرام. ما شفتش منهم أي شيء يعني وحش أبدا. محاكم التفتيش في الأندلس، قتلوا سكان الأندلس الأصليين الذين اعتنقوا الإسلام، هجروهم من الأندلس. لذلك اليوم في الأندلس ومعظم البلدان الغربية إن لم يكن كلها ممنوع فيها الأذان خوفا من انتشار الإسلام هناك. ناس طيبين، ناس طيبين. النصارى يقتلون بعضهم البعض، النصارى يقتلون بعضهم البعض. البروتستانت والكاثوليك استمرت حرب بينهم لمدة 30 عاما، وهي ما تسمى بحرب 30 عام. ناس طيبين، ناس طيبين أبدا، ما يستحقوش نار جهنم كما تقول الأخت فرحة. طيب تعالوا ننتقل إلى كذبة أخرى قالتها في هذا الفيديو عن موضوع زواج سيدنا زيد من أمنا زينب رضي الله عنها. تعالوا نسمع ماذا تقول. طلعت لي قصة إنه أكبر زينب الرسول، أكبر زينب تتجوز زيد، وجاب لها آية مخصوص يهددها لو رفضت تتجوز من ابنه بالتبني. وبعدين وأولا الرسول صلى الله عليه وسلم ما هددش زينب أنها تتزوج زيد. على فكرة هذه نقطة مهمة، عشان هذه تنسف شبهتهم أنه يقول لك الرسول صلى الله عليه وسلم يريد زينب وأجبر زيد أنه يطلقها. طيب كيف أجبر زيد وهو أصلا كما تقولون أجبر زينب أن تتزوج زيد؟ كيف ذلك؟ لكن هي الآية هي تقصد الآية التي في سورة الأحزاب: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فالآية ما فيهاش إجبار، لكنها تبين أهمية طاعة الله ورسوله. فأطاعت زينب الله ورسوله وتزوجت زيد طاعة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. لكن لا يوجد في الآية أي إجبار، وإنما بيان أهمية طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. تعالوا نسمع ماذا قالت في بعدها. الآية بعدها تطلقها علشان يتجوزها هو ويحرم التبني وتوالى. طبعا أول شيء كذابة، الرسول صلى الله عليه وسلم لم يطلق زيد من زينب، لم يطلقهما، ولا يوجد آية تقول ذلك، بل على العكس في آية تقول عكس هذا. الله عز وجل يقول في سورة الأحزاب: وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه، يعني زيد، أمسك عليك زوجك واتق الله. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم لما كان يأتيه كما جاءت في الأحاديث، لما كان يأتيه زيد ويقول له أريد أن أطلق زينب، كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول له أمسك عليك زوجك واتق الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان يحثه على أن يبقي زينب على عصمته. لكن زيد وزينب استحالت العشرة بينهما، والسبب معروف، أن زينب كانت من أغنياء قريش وكانت ترى نفسها غنية جدا، بالمقابل أن زيد كان عبدا فحرره النبي صلى الله عليه وسلم وأعتقه وأنعم الله عليه بالعتق، فبالتالي كانت ترى نفسها هي أفخم وأفضل من زيد ليس من مقامها. فهذا حدث يعني جعل بينهما يعني نفور ومشاكل وهكذا، فاستحالت العشرة بينهما. هذا هو سبب الطلاق، وليس الرسول صلى الله عليه وسلم هو من طلق زينب أو أمر زيد أن يطلق زينب. هذا غير صحيح، ولا يوجد أي قرآنية تقول هكذا. لكن طبعا لنا رسولها بولس يقول: فإنه إن كان صدق الله قد ازداد بكذبي لمجده فلماذا أدان أنا بعدك خاطئ. ما دام كذبي حيزيد مجد الرب ويقنع المسيحيين، عادي أكذب. هذا هكذا ماشي بهذا المبدأ هي.